حياكم. الكثير من الأشخاص يتحدثون عن صحتنا النفسية ومتغيراتها وشو يأثر فيها، عن الطاقة الإيجابية والسلبية وكيف يحفز الإنسان نفسه، ولكن عدد قليل منهم يكتسب ثقة الناس باللي يقدم لهم. واحد من أبرز هالأسماء اللي صنعت حالة حب وثقة كبيرة مع الجمهور هو الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية الشهير، وضيفي في حلقة اليوم من برنامج مو بودكاست. حياك الله دكتور ونورتنا في البرنامج. الله يحييك يا حبيبي، ربنا يوفقك يا رب دايما، وان شاء الله تكون حلقه موفقه بمشيئه الله. دكتور، خليني أسألك في البداية، كيف استطعت أن تخلق هالحالة، خصوصا أن عندك متابعين بالملايين؟ انا من البدايه عندي احساس كده ان البني ادم عشان يقدر يقدم معلومه في نوعين من التقديم: حد بيحفظ معلومات او يبقى يعني متقن حفظها وبيعرف يلقيها بطريقه كويسه، وحد تاني بيبقى عاش المعلومه وجربها واختبرها بنفسه وقدر يلمس نتائج ويقع في أخطاء نتيجة التطبيق الخاطئ أو اللي كان بطريقة مش سليمة، ثم بعد ما كون خبرة في المعلومة بيطلع يقدمها. ف يعني أخدت كده زي عهد بيني وبين نفسي بعد موقف كان محرج بالنسبة لي، إن أنا لن أقدم أي معلومة إلا لما أكون قدها وعشتها وشوف نتيجتها، وبالتالي هقدر أقدمها بالشكل الصحيح. طيب شاركنا هالموقف المحرج اللي تعرضت له. كنت في مشاكل كتير زمان وكنت قاعد مع أحد أقربائي. ف... فبيقول لي: يا عم انت هتعمل ايه؟ انت يعني حي الله بتاع علم نفس، هتعرف تتصرف ازاي يعني في الديون اللي كانت عليك؟ كانت مشكله كبيره ماديه في بيزنس يعني. فهو فاكر بقى ان طالما بتاع علم نفس فانت اخرك يا مرشد طلابي في مدرسه مرتبها بسيط يا حد بسيط. فقلت له: لا بالعكس، ده علم النفس ده بيخلي حياه الناس سعيده وناجحين في حياتهم ومنطلقين. بص لي ما هو باين عليك. فانا ساعتها اتصدمت، ساعتها ادركت قد ايه انا بقول كلام لا اطبقه، بقول كلام شعارات مش عايشه. فكانت صدمه بالنسبه لي فعلا. اخدت بعدها قرار ان لا، فعلا صح، ده هو المفروض علم النفس هو اللي يخلي حياتي جنة. انا ازاي عايش كده؟ ازاي في المشاكل واللخبطة والضغوط اللي انا عايشها دي؟ فاخدت القرار باني ابدا اتطور، وابدا قبل ما اقدم اي معلومة اكون انا عشتها واختبرتها الاول قبل ما اقدمها. طيب دكتور، هل في سمات معينة يتحلى فيها الإنسان؟ مثلا أنا كشخصية لازم تكون في سمات معينة أنا أتحلى فيها عشان أخلي الناس تثق فيني أنا؟ خليني اقول لك ان انا ضد مبدأ الثقة، بل بحاربه. يعني انا لو لاحظت كده، يمكن اول مرة اعلن الكلام ده، لو انا عايز محدش يتكلم سلبي عليا وبقول كل حاجة زي ما الناس بتحب، كان عمر ما هيبقى فيه اي هجوم او انتقادات. كنت هعرف امشي جنب الحيط، اعرف اختار كلماتي كويس علشان اخلي الناس تبقى واثقة. ولكني شفت ان احد اسباب ضياع الناس في الحياة هي الثقة، لان احنا بنثق في اشخاص قد لا يكونوا اهل للثقة، مش مدربين على ازاي نثق ولا ايه المعايير. وفي نفس الوقت طب انا هثق في ايه؟ يعني انا النهارده لو انت وثقت فيا في معلومه، فالنهارده ممكن انا نفسي اقول معلومه صح وممكن انا نفسي اقول معلومه غلط. فانت لقيت نفسي ان انا لازم اكون بعد كده بدل ما اخلي الناس تبقى واثقه لازم ادربه ازاي يتبين هو ده الصح. طيب دكتور، في مقولة أنا غني، أنا سعيد، أنا جميل، وبعض الناس يشككون في هذه العبارات، خصوصا اللي يحفز نفسه أو دائما يعني يحاول أن قدر الإمكان يكون إيجابي مع نفسه. وكيف نتعامل مع الناس اللي يشككون في هاي المقولة؟ طيب خليني اقول لك نكته، ده حتى عاملين كده صوره جميله بينشروها ككوميك على السوشيال ميديا، حاطين صوره حمار قاعد على كرسي وبيقول: انا اسد انا اسد انا اسد. صح. قاعد غبي بس بيقول انا اسد، مش فاكر كان قال ايه بس كانت جمله ضحكتني يعني. فبعض الناس فاكرين ان الموضوع هو بيمشي كده. ودايما بقول ان حتى قاعده اتعلمناها في الفقه زمان: الحكم على الشيء فرع من تصوره. فاذا انت متصور التصور ده، انا كمان هتبنى التصور ده، هبقى انا معاك واقول لك انت صح. لكن في تصور تاني تعال نبص عليه، ان ممكن، وده بنشوفها كتير جدا، حد النهارده مثلا وقع في مشكله ماديه، خسر خساره معينه، يوم قايل ايه: انا حياتي اتدمرت. مع انه هو خسر فلوس، حياته زي الفل، صحته زي الفل، بيته واسرته كل الكلام ده، ولكنه استخدم عباره قاسيه: قال انا حياتي اتدمرت. عبارة فجسمه التعميم. بيطلع المشاعر دي. او بنت تبقى جميله ويطلع لها حبايه تقول لك انا شكلي وحش، انا وحشه، وتبدا تحس الكلام ده. ما دي كلمه سلبيه، ده حديث نفس داخلي سلبي بيأثر على النفس.
فاحنا بنقول له لا، ما تقولش الكلام ده، ابدأ قول الكلام الإيجابي اللي يخلي نفسك متوازنة، علشان تبقى عندك الطاقة والحافزية اللي تقوم تاخد أكشن وخطوات. طيب دكتور، هل هناك إحساس بالمسؤولية تجاه ما تقدمه أنت؟ هل ممكن يأرقك خاصة أن متابعينك صاروا بالملايين؟ خليني أقولك إنها مسؤولية طبعا كبيرة، وكل ما الواحد يبقى عنده متابعين كتير، مسؤولية الثقة مسؤولية كبيرة جدا. عشان كده دايما بأكد على الإنسان إنك لازم تتعلم التبين، وخصوصا إن أي إنسان في الحياة بيمر بتجارب ممكن يغير فيها أفكاره. يعني أنا النهاردة ممكن أبقى مقتنع بمعلومة دلوقتي وبقدمها، وأجي بعد فترة أكتشف خطأ هذه المعلومة فأقدم عكسها، وسنظل كده طول العمر. فلازم نبقى مدركين معلومتين أو حاجتين: إن تطور الحياة وتطور الوعي بيخلي المعلومة اللي انت كنت شايفها في الأول صح هي مهمة في المرحلة دي. لما وعيك بيعلى بتبقى مش مناسبة للمرحلة دي من الوعي، فبتاخد معلومة أعلى. رقم 2: إن مش كل الكلام اللي بيتقال ينطبق مع كل البشر 100%، وإن كل إنسان له ظرفه وله حالته وله التفاصيل اللي هو عايش فيها. فأنا لما هتعلم التبين وإني أفكر في الكلام اللي بسمعه، هقدر أخد المعنى أسقطه على الحياة اللي أنا بقولها وأتعامل بيها. يعني أقول لك على سر برضو أول مرة أقوله النهاردة في الطريقة اللي أنا بقدمها في الحاجات المجانية بالذات، لأن هي بتبقى سريعة وأنا مش قاعد مع الشخص، ما هوش واخد كورس مكثف بخطوات عملية كتير زي ما بعملها في الحاجات التانية. فأنا بحرص إن تكون المعلومة عامة وقاعدة، مش بالمعلقة. يعني أقول لك غير ما في نفسك، إنك لازم تكون محايد. معلومة عامة محايد دي بقى تعملها إزاي؟ تعالى بقى محايد لو أنت في علاقة، غير محايد لو أنت عندك مشكلة مرضية، غير محايد لو أنت مثلا عندك أفكار متعلقة بالإله أو بالدين. كل حياد في حتة دي مختلفة، دي بالمعلقة بقى، اللي هو كل حد بيختلف طريقة حياده ودرجة الحياد بتاعته عن الشخص الآخر بسبب التفاصيل اللي هو عايشها. فده اللي بيفرق ما بين المعلومات اللي بتقدم على الملأ أو في حضور كبير من الأشخاص، والمعلومات اللي بتكون في حاجات مكثفة متتابعة، زي حاجة مثلا كورس مكثف، أو حاجات في جلسات خاصة اللي بنأبلاي بقى، بناخد المعلومة العامة ونفصلها على مقاس الشخص بالتفاصيل اللي هو فيها في حياته. هل تطلب أنت دكتور من متابعينك أنهم يفكروا تفكير إيجابي؟ وإلى أي حد أنت إيجابي وتفكر بطريقة إيجابية؟ أنا عامل حلقة مسميها الإيجابية المطلقة جحيم مستمر. الإيجابية المطلقة جحيم جحيم مستمر. مستمر، لأن إحنا بشر وربنا خلق الكون بقانون التوازن، لازم يكون في الضدين. المشكلة إن الناس بتعمم. يعني مثلا إيه، أنا الصفحات الخاصة بتاعتي أو حتى بعض الصور اللي حاططها على مثلا زي اليوتيوب، أنا أكثر إنسان سعيد مستمتع في الحياة. أنا رايق جدا أو رايق، أنا فعلا إنسان رايق جدا ومستمتع. اللي بيسمعها بقى بيفكر إن مستمتع دي يعني مستمتع 100%. بالعكس، انا مستمتع، وممكن اكون من ساعتين عملت مشكله مع واحد واتخنقت وزعلت واتنرفزت مثلا، ثم خلاص خلال ساعه خلصت الموضوع ورجعت مستمتع تاني. فانا اليوم 24 ساعه مستمتع 20 واتخنقت 4، ايه المشكله يعني؟ بس انا مستمتع برضه. يعني تقدر تتخطى بسرعة دكتور. فانا عايز الناس تبقى فاهمه ان الحياه فيها ابس اند داونز، وانا حتى مسميها في كورس من كورساتي اسمه قانون الاهتزاز. يعني اقول لك مفاجاه مثلا: عارف لو حد بيطلع بسرعه كده بصوره مستويه بيصعد، وحد تاني ماشي بيعرج، عارف اللي ماشي بيعرج مش ماشي مستوي، بتلاقيه بيعرج فكأنه بيهتز كده، لو جيت تبص على دماغه هتلاقيها عامله كده، كأنها ذبذبه اهتزاز، صح؟ ربنا سبحانه مسمي الصعود الى السماء عروج، بيعرج. لو مش بيطلع مره واحده، هو بيقعد يعمل كده، بيعمل كده، بيعمل كده، اسمها عروج من العرج. لو تشوف البورصه مفيش حاجه اسمها سهم بيطلع مره واحده كده، هتلاقيه بيعرج برضه، عروج حتى وهو بينزل. فشكل حياتك كده اهتزاز ups and downs، بس المحصلة يا طلوع يا نزول رغم ان فيه اهتزازات. فدورك بقى انك تكون بتقرأ هذه الاهتزازات عشان تبدأ تشوف المحصلة بتاعتك ايه، محصلة روقان ولا محصلة ألم ومعاناة وضغوط. طيب بعض الأحيان الشخص يتعرض لضغوطات بسبب الحياة، وبسبب هذا الضغط يتمنى أن يرجع طفل مرة ثانية. شو سبب أو شو تفسير هالإحساس؟ طيب، انا هقول للناس جملة يفكروا فيها كويس قوي:
ناس كتير ده عملوا فيها أغنية قول للزمان ارجع يا زمان. كل إنسان قادمه ومستقبله وحاضره ليس أجمل من الماضي هو ماشي غلط. يعرفها كده ولازم يحط وقفة ويعيد حساباته. اللي بيخلي هذه الإنسان لازم كل واحد ياخذها قاعدة بحياته. طبعا، لأن حتى ده احنا عندنا آية قرآنية وللآخرة خير خير لك لك من من الأولى. الأولى. فآخرة الأمس هي اليوم، وآخرة اليوم هي غدا، وآخرة الشهر والشهر الجاي، وآخرة الحياة هي الحياة. فالآخرة عامة، كلمات القرآن خارجة عن الزمن فتنطبق على كل الحالات. فحتى اللي مش آخرته في الآخر حلوة ده مصيبة. فانت ربنا بيدينا مؤشرات صغيرة واحنا في ماشيين في الحياة. يلا آخرة السنة دي 2024 حلوة ولا 2023؟ ما دي آخرة برضو. فكل شوية تبص اللي هي بنسميها حتى بالعامية بكرة أحلى. فاللي مش بكرة عنده أحلى والتطور ماشي صح، يبقى أنت عمال الكيرف بينزل. فلما يكون الكيرف بينزل زي ما قلنا من شوية فيه هبوط بقى، هقول يا ريتني كان زمان أحلى. دي حاجة. الحاجة التانية إن الإنسان وهو طفل ما كانش شايل مسؤوليات. فبابا اللي شايل المسؤوليات او ماما او المحيطين بيا او مدرسين او الكلام ده، فانا عمال العب وبس. فبتبقى المشاعر المخزنه في العقل اللاواعي هي ايه؟ روقان وهدوء. صح. طيب لو انا اتعلمت ازاي اخلي المسؤوليات، لان في بعض الناس كلمه مسؤوليه بتعمله ستريس اصلا، بتعمله ضغط. انا اعرف ناس مش عايز يتجوز عشان هبقى متجوز وعندي اسره وعندي عيال، هو الضغط لوحده اصلا هو بيحكي. فلا، لو انا اتعلمت ان المسؤولية بروقان تتعمل، فازاي ابقى رايق وانا بعمل كل الكلام ده؟ زي رجال الاعمال الكبار اللي عنده 40 50 شركة وهو مستمتع بمسؤولية. فانا لو عملت كده هقدر اخلي اللي جاي اعلى واعلى واكثر متعة من غير اي ضغوط، الا طبعا قليل زي ما قلنا في الاهتزاز اللي بيحصل في الحياة. طيب دكتور، دعنا نخرج لفاصل ونرجع لك مرة ثانية. ندخل لفاصل يا باشا. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير وراجعين لكم. حياكم الله مشاهدينا الكرام مرة أخرى في حلقة مو بودكاست مع الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية. حياك الله دكتور مرة ثانية. الله يحييك يا غالي. بما أن عندك متابعين بالملايين، فأكيد كل الناس تبغى تعرف عن طفولتك. كيف كان تفكيرك مثلا وانت صغير؟ هل هذا التفكير واصل معك إلى الآن؟ هو طفولتي طفولة عادية، يعني ما فيهاش شيء مميز يعني زي أي طفل. يمكن بأدين بالفضل لجدي، كان دايما ووالدي كمان كان بيستخدموا معانا أسلوب التعلم بالمحاولة والخطأ مش بالتلقين. يعني أنا أذكر مثلا أن والدي نادر لما كنت أسأله على سؤال كان يجاوبني. كان يقول لي عندك في المكتبة كتاب، روح طلع المعلومة. اقول له كذا كذا كذا، يقول لي ما تعرفش تقرا، ما تروح تقرا دور وتعالى قول لي، شوف انت قول لي انت لقيت ايه الجواب. كان يحرص والدي مثلا ان هو يجيب لنا قصص ويجيب لنا كتب نقعد نقراها. ولو انا سالته سؤال ما كانش موجود عندنا حاجه زي كده، كان يتعمد ان لما ينزل معرض الكتاب او يبقى عنده فرصه يجيب كتاب، كان يجيب الكتاب يقول لي اللي انت سالتني فيه موجود في الكتاب ده، اقرا وتعالى قول لي انت استفدت ايه. فده كان مخليني مميز في حاجتين من صغري. انا يمكن افتكرتها دلوقتي، ان انا كنت من صغري وانا في المدرسه لما باجي في حصه القراءه كانوا بيطلعوني اقرا، ان كانت قراءتي سريعه وكنت اكتر حد في زملائي بيعرف يقرا كويس، وكنت بسبب بحب كثرة القراءه. الكتب اللي كنت تقراها. ايوه وهذه دكتور ما تصير عند كل الناس، يعني انه يخلون الاطفال هم بنفسهم يروحون يبحثون. صح يعني انا صح. مستعد اعطي مثلا طفل معلومة سريعة، واهم عايز اقول لك شيء غلط. يبعد عني. اسلوب التلقين هو اسلوب الشخص المستعجل اللي مش بيرسم بلان او خطه للتطوير، او ان انا عارف ان انا ببني بناء عقلي للطفل اللي قدامي. الجانب الجميل بقى اللي عمله معايا جدي انه كان دايما مفكر بيفكر، يعني دايما بيناقش الافكار بحاجات مختلفه. فكان دايما برضو يقوم جايبني كده ويقول لي معلومه ويقول لي يا ترى ايه الصح فيها، ويسيبني اقعد افكر فيها، وممكن تكون معلومه تقيله ويقول لي انا هقولها. هو كان يعني كان احد علماء الازهر، بيقول لي الخطبه الجايه انا هجاوب عليها، يبقى احضر الخطبه وتقول لي الجواب ايه. فكنت بقى قاعد مركز علشان اعرف الجواب في الموضوع ده. هو ده بس الجانب اللي انا اقدر اقول فيه خلاني، هقول كلمه قد تكون شكلها سلبي، خلاني متمرد معلوماتيا. لا مسلمات عندي في اي معلومه، بفحصها وامحصها عشان اتاكد، مش اي حد يقول لي كده اقوم ماشي وراه.
أنت الآن دكتور ذكرت جدك تقريبا 3-4 مرات، وقلت أنه هو أحد علماء الأزهر. كلمنا عن جدك. جدي أنا أعشقه، ربنا يرحمه يا رب. توفي وهو عن عمر 94 سنة. هو من العلماء يعني دايما بيحفز. كان انا بحسبه عالم، او بعتبره عالم محيط، عنده معلومات. كان بيتكلم في خطبته، في الخطب بتاعته، عن الفيزياء والاحياء والجيولوجيا، ومعلومات تبقى انت قاعد كده، هي دي خطبه الجمعه ولا درس علمي ولا ده ايه بالظبط. لدرجه ان انا اذكر، هقول برضو معلومه دلوقتي يمكن مش عارف قلتها قبل كده ولا لا. السبب في دخولي مجال الطاقه خطبه لجدي كان بيحكي فيها على قصه سيدنا سليمان. وكانت أول مرة في حياتي أكتشف إن القصة كان نص الخطبة بالظبط كده. أنا حتى مسجلها أوديو وبسمعها كتير، فأنا هقولها زي ما قالها. كان بيقول كان سليمان يقوم، قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك، وكان يقوم من مقامه بعد العشاء. ثم قال الذي عنده علم من الكتاب، وانبص للناس كلها كده ومقرب من المايك، وهو رجل. أنا كان أول مرة أعرف إن هو راجل، مش جني، إنه راجل زينا. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. وقام قايل بالظبط كده: ولو أن علماء المسلمين تتبعوا هذه الإشارات القرآنية الدقيقة لاستطاعوا نقل الأشياء عن بعد كما استطاعوا نقل الصوت والصورة. الخطبة دي 2006، هذا اللي أثرت فيك غيرت وخلتك تدخل في حياتي. علم الطاقة. قعدت أسأل بقى، طب مين، إيه العلم اللي كان عنده عشان يطلع الكلام ده؟ قعدت أدور بقى. طيب ووالدك؟ والدي دكتور في علم النفس، وزي ما قلت لك هو احد مؤسسين قسم علم النفس في الجامعه اللي كنا فيها في بلدنا، جامعه في مدينتنا، جامعه المنصوره. وبسبب و... دخلت و... علم النفس ولا هو خليني، أجبرك؟ لا بصراحه لا خالص. بس انا الكتب اللي كنت انا بحب اقرا بقى، انت عارف، كنت الكتب اللي عنده كلها علم نفس، كنت شغوف بيها جدا. فكنا في السعوديه في مرحله الجامعه، وما كانش قدامي ادخل غير كليه ادبيه للاسف. كان في سيستم كده ما كانش هينفع يعني لاسباب معينه. مع اني كنت دراستي علمي، يعني انا دخلت علم نفس من علمي، يعني كنت فيزياء وكيمياء واحياء، وبعد كده دخلت علم نفس. فكنت الوحيد، يعني يمكن انا ازعم ان احد اسباب تميزي ان انا الوحيد في مجالنا النهارده اللي دارس علم نفس من علمي مش من ادبي. المهم، فحبيت علم النفس، ما كانش قدامي كليه، فقلت علم نفس او فيها كلمه علم، وانا كنت علمي، فقمت داخل علم نفس. طيب دكتور، أنت طفولتك كانت هادية شقية؟ لا كانت هاديه، يا ما اتضربت وخدت ابويا شديد على فكره. لا لا لا، انضربت مين من ده انا اكتر. الوالد ده والوالدة؟ ممكن انا اقول بلا مبالغه لكل اللي بيسمعني دلوقتي، انا ممكن اكون اكتر حد ضرب فيكم كلكم. ده انا اتضربت ضرب. ف قصدك من أخوانك يعني؟ لا، من والدي. من الوالد والوالدة؟ والدي كان شديد. لا، والدة ما تضربش، الوالدة ممكن تهزق، تحدف الشبشب. عن بعد. عن بعد. لكن فلا، والدي كان شديد بصراحة يعني. وده يعني الشدة مع الطريقة اللي رباني بيها بصراحة. أنا شايف إنه كان ميكس خلى الواحد يبقى ما يتأثرش سلبا بالشدة اللي كانت بتحصل. وبما إنه كان دارس علم نفس، كان يقوم أنا بعتبر الضرب غلط بصراحة. كان يعمل غلطة الضرب ثم بيجي يظبطها اليومين الثلاثة التانيين دول عشان ما تعملش مشكلة. فكان بيضرب ويلاقي. طيب لو تكلمنا عن الزوجة، كيف الزوجة، تعرفت عليها؟ كيف تم الزواج بينكم؟ هل هو كان تقليدي؟ لا ما انت، لا انا بقول لك انا متمرد بطبعي. لا مش تقليدي، بالعكس. اتعرفت عليها في حاجات كنت بعملها. كان عمرو خالد في التوقيت ده كان عامل حاجة مسميها صناع الحياة، وانا كنت بحب افيد، فكنت عايز اقدم معلومات نفسية للناس، وكنت ساعتها بحب الميديا والجرافيك والكلام ده، فكنت بقدم بعض الحاجات. فتعرفت عليها هناك، كنت انا بديلهم محاضرة يعني، وهي كانت موجودة، وشدني طريقة تفكيرها وايه بقى، هي متمردة هي كمان بطبعها، مش اي حاجة تتقال تصدقها يعني. فعجبني دماغها، وانا بحب الدماغ يعني. انا بطبعي بحب في الانثى التفكير والاستقلال بالرأي والدماغ، مش انها تمشي او خلاص. انا بتنرفز من كده بصراحة يعني. ما قد تكون دي غريبة عند ناس كده، بس انا لا، انا بحب ان نقعد نتناقش ونقعد لا كذا، طب انا رأيي كذا، طب لا اقول لك لا على فكرة دي كذا، لا ده غلط، ده صح كذا. انا بحب كده. فعجبني فيها الحتة دي قوي وشدتني، وتعرفنا بقى، والحمد لله ربنا بس ما ييسر. تصير بينكم خلافات بتصير بسبب طبعا. هذا الموضوع؟ ده بيعمل خلافات عادي، بس خلافات حلوة، بنتخانق ونصالح.
يعني احنا واخدين قناعه. بص هقول لك حاجه، احنا خدنا قاعده من اول ما اتخطبنا، لان احنا اتخطبنا فتره طويله، كنت انا ساعتها بنشغل وبسافر كتير وكده يعني، فكان معظم كلامنا في التليفون، لا كان بيحصل ساعات حروب في التليفون، وساعات تسمع الكلام، وانا كنت ساعتها لسه في الاول عصبي، وما كنتش لسه بدات اتدرب ان انا عارف زي ما قلت لك دارس علم نفس بس ما بطبقش، كنت حافظ مش فاهم، فكنت عصبي جدا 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 جدا، وبنصح الناس تبقى هاديه وتبقى رايقه والكلام ده. فلا ممكن تحصل خناقات طبعا، ممكن تحصل زي ايه بنتخانق، بس احنا حاطين قناعه ان احنا خلاص هنتخانق، بس ال الاشطر فينا اللي هيجي صالح التاني، وما ننامش واحنا مخنوقين ولا زعلانين. خليني اكون برضو صادق يعني، عشان ما يبقى الناس ما تاخدش الكلام بتعميم، ان احنا نجحنا بنسبه 90% نعمل كده، ان احنا نتخانق، لما وترجعوا نتخانق تتصالح مرة ثانية أنت ونتصالح، وياها. ولكن في ايام ممكن الخناقه يوصل لاسبوع، حصلت. هل يجي بعض الأحيان تفرض رأيك عليها في أشياء مثلا، أو هي بالعكس يكون هي تفرض رأيها عليك؟ خليني اقول لك ان انا شخصيا ما حدش ينفع يفرض رايه عليا، بلطجي في الحته دي، فما حصلش في مره ان انا فرضت رايي عليا ولكن انا اللي فرضت. ولما بفرض آه في الاول، عشان اكون برضو صادق في الحته دي، في الاول كان فرض عارف انت اللي عايز يفرض نفسه وعايز انا الراجل هنا، كان كده. وبعد كده الواحد بقى واخد باله ان لا ده ما يصحش، ده ما ينفعش، ده كان في بدايه جوازنا لسه، الواحد لسه بيتعلم، ومرحله الانتقال بقى للتطبيق الحقيقي للمعلومات، مش حافظ مش فاهم يعني. لكن لا دلوقتي لا اظن ان انا بفرض رايي يمكن على ما اذكر يعني، لو سالتها بقى بس انا على ما اذكر لا، في الفتره دي لا افرض رايي نهائي يعني. طيب شو أكثر أو أبرز الخلافات اللي تصير بينكم؟ ابرز لان هي زوجتي، انا عملت حاجه بصراحه بشكر ربنا عليها قوي، ان انا مشغلها معايا في نفس المجال. حلو، يعني ما من ناحية المعجبات وكذا ما عندها مشكلة؟ لأنها آه أكيد بتشوف. بص الغيره طب خليني اقول لك، للاسف في حته كده عايز اقولها بادب، مش لاقي لها كلمه، في ناس ما عندهمش دم، انت عارف. تلاقي مثلا في الجلسات او في الكورس مثلا في بنات وشباب صبيان، ففي بنت تبقى عارفه ان هي مراتي، ممكن واحنا قاعدين في الكورس تقوم رايحه قاعده جنبها. حصل معاها الموقف ده في مره، هو انت مراته؟ قالت لها ايوه حضرتك، قالت لها انا هبقى مراته انا كمان، وهبقى ضرتك بس بصراحه يعني ربنا كيف يحميها تكون يا ردة رب. فعلها طيب؟ لا هي بصراحة، لا هي عاقلة جدا، بسم الله ما شاء الله عليها، وعرفت تتقبل الموقف وتحتويه. انا بتقول لها ربنا يوفقك يا رب، تحب اساعدك في حاجة انا عارفاه كويس ومتجوزاه بقالي كتير، لو عايزين اساعدك ممكن اساعدك هل هذه بسبب البرمجة اللي أنت برمجتها اه إياها؟ إيه هو لا طبعا، هو اللي حصل ان انا يعني في الاول كان بيحصل في بعض الغيرة، وانا استخدمت علم النفس، ما انت عارف انا بتاع سيكولوجي يا باشا. فالحمد لله عملنا، احنا قعدنا عملنا جلسات فعلا مخصصة في الموضوع ده. آه والحمد لله بقينا يعني بقى بيعدي بسهولة، وبرضه بس احنا بشر ممكن تحصل، يعني انا كمان ممكن تحصل عندي، فده طبيعي. طيب شو دور الدكتور أحمد عمارة في تربية أولاده؟ اه خليني اقول لك ان الواحد، يعني انا أنت عندك سأصارح. أولاد طبعا دكتور؟ عندي 3 اولاد، ولدين وبنت. ولدين وبنت. اه ولو سألتني بصدق هل انت راضي عن دورك كأب مع اولادك، هقولك لا. ليش؟ لان انشغلت اكتر، برغم ان انا بقول للناس يهتموا بالتوازن، بس انا انشغلت اكتر في الشغل بتاعي، وخصوصا ان شغلي كان بيتطلب سفر كتير. فالفترة اللي قبل كورونا بأمانة كانت مجهدة جدا بالنسبة لي، وكنت أكاد أكون ما بكملش 4 أيام في دولة على مدى 5 سنين. هل ممكن تعنف أولادك؟ هل ممكن، بس هل بيحصل؟ لا ما بيحصلش، حصل زمان. كيف آه، ممكن؟ يعني إذا تعرضوا مثلا لشيء معين أو انا كأب، انت عارف العقل اللاواعي عندنا بيسجل المعلومات، وممكن تبقى انت ناسيها ومش واخد بالك منها لغاية ما يجي موقف تريجر او محفز يطلعها. مم. خصوصا طبعا إن والدك فخصوصا كان كان والدي شديد. شديد، وخصوصا انا كنت رافض الشدة، ودايما الانسان اللي رافض الشدة بتطلع معاه. فحصل لي زمان في بداية جوازنا ان انا فعلا شديت على اولادي جدا، وكنت ابقى ساعات متنرفز ان انا عملت كده، لغاية ما قعدت عملت حسابات لنفسي وظبطت الدنيا جدا.
فدلوقتي اقدر اقول ان لمدة مثلا 8 او 9 سنوات مفيش اي تعنيف خالص، الا بقى ممكن تهديد بشدة او كلام بقوة شوية او الكلام ده. لكن ممكن يعني في قابلية للعنف. انا بعترف انها لسه في قابلية، ولسه ما اشتغلتش عليها صح. وانت لفت انتباهي دلوقتي ان انا فعلا لسه لما سالتني وانا دورت جوه كده، ممكن يعني انا سالت نفسي في حاجه معينه اللي هي بالنسبه لي خط احمر، ممكن اولع الدنيا فيها. طب شو الصفات اللي انت ممكن او اللي انت تحبها تكون في زوجة ابنك او زوج بنتك؟ انا بعتبر ان اهم الصفات اللي تحفظ اي علاقه هو الامانه. شوف من اسمك مأمون. الامانه بمعنى ان انا امين مع هذا الشخص، فما يدور بينا ايا كان هو ايه ما بيخرجش عننا احنا الاثنين. لأن دخول أطراف تالتة في أي علاقة بنسبة كبيرة بيشوهها وبيدمرها. انت قصدك حفظ السر. حفظ السر، الأمانة، حفظ السر، لأن حتى لو اتخانقنا ما اطلعش اتكلم. إن لو حصل بينا خلاف خلاص يفضل بينا. طيب شو تقول للحريم اللي اي شيء يصير تحصلها مثلا عند امها تروح تخبر امها؟ هقول لها اشربي اشربي، ابقي قابليني لو دوتي الروقان والسعادة. أهو دي من واحد بتاع علم نفس. ابقي قابليني هتلاقي نفسك طول حياتك نفسك تبقي سعيدة. ليه بس بقى؟ ممكن تجي مثلا ام الزوجة وتكلمك بكل ايجابية مثلا. طيب خليني أقول لك حاجة مهمة أوي. آه يعني ما يكون التدخل صارخ جدا. انت بتتكلم على الشكل النموذجي اللي هو نادر اليومين دول في المجتمع، مم. صح ولا غلط؟ لان الامهات اليومين دول بصراحة وللأسف يؤسفني يعني ان اصبح المصدر بتاع تعليمهم انت تعرفش هو ايه. ممكن يطلع افلام، ممكن يطلع مسلسلات من جنسيات مختلفة. فما عادش عندنا للأسف طب الثقافة ليش بتاعت. ليش برايك دكتور المسلسلات او الكوميديا مثلا بشكل عام صدرت انه الحماة شيء صعب؟ هقول لك ليه. لا بالعكس، في حاجة بتدرس في الإعلام كده يقول لك، ودي مشكلة الإعلام كله مع احترامي للإعلاميين يعني، يقول لك كلب عض إنسان ده مش خبر، دي حاجة عادية. الخبر انه انسان عض كلب. الله عليك. مم. فالإعلام عشان يطلع حاجة لازم يكون حاجة غريبة. لو أنا عملت لك فيلم الاتنين رايقين مستمتعين سعداء وبيتعاملوا عادي والفيلم خلص، هتخش تشوفه تدفع فلوس؟ لا، حلو، يعني انت الان تتفق لازم أعمل لك انه أكشن. مثلا الحماة انه الحماة تكون كويسة اجمالا يعني. هو ده المفروض، بس مش ده اللي بيحصل. اي بس ليه بقول لك مش ده اللي بيحصل؟ وهسألك سؤال تاني. الحما دارسة إيه في الكوميونيكيشن والتعامل علشان تنصح بنتها؟ انا هدي نصيحة حلوة، مش في ناس بيسمعونا دلوقتي؟ اوعي تاخدي، اوعي اهو بصي عليا كده وركزي معايا كده. اوعي تاخدي معلومة من بابا او من ماما عن الجواز الا لو انتي راضية عن شكل جوازهم. خلصت. مم. لو شكل جوازهم تحبيه وعايزة تعيشيه، خدي منهم معلومات، وانت يا شاب كده كمان. طيب انت شخصيا دكتور، يعني بعد زواج بنتك او ابنك، هل تعتقد انه زوجتك بتكون حماة كويسة مع زوجات او زوج الابناء؟ بصي يا غالي، بحكم خبرتي البسيطة. لا يكون سؤال محرج دكتور. لا مش محرج، بالعكس. بحكم خبرتي البسيطة الموضوع ده عامل زي البطيخة. انت وحظك. أنا شفت بنفسي ناس كانوا قمة في الرقي والوعي والتعليم، أو إن هم بيقدموا معلومات رائعة تنم عن عقلية جميلة متوازنة، ولكن بمجرد ما أولادهم إذا كان ولد ولا بنت اتجوزوا حصل تحول عجيب. فهي في حاجة بتحصل كده، كأنها بتبقى غيرة بتتفجر فجأة، بيكون الشخص مش متخيلها وتقوم طالعة مرة واحدة، وفي الغالب عند الأمهات. فإذا أنا بقى تقول لي أنا متخيل إن زوجتي هتعمل إيه، أنا أقولك أنا معرفش، يا حرة. بس هقدر أبقى يعني بس لابد بوجه في دكتور تكون التوقيت. عندك نظرة، يعني ممكن تعرف.
بالنظرة الحالية بالعكس، أنا شايف إنها هتكون متوازنة وعاقلة، لأن أنا شُفت حاجات كتير في الغيرة اللي حصلت معايا كانت عاقلة، فأكيد تبقى عاقلة مع الأولاد يعني. طيب دكتور، خلينا نطلع فاصل ونرجع لك مرة ثانية. اتفضل يا غالي. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير وراجعين لكم مرة ثانية. حياكم الله مشاهدينا الكرام مرة أخرى في حلقة مو بودكاست مع الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية. نرحب فيك مرة أخرى دكتور أحمد عمارة، يا مرحبا بك في برنامج مو بودكاست. مرحبا بيك يا غالي، مراحب مراحب. دكتور، يعني دائما نجد في التعليقات، خصوصا تعليقات البنات، أنه دائما يتركون كلامك ويركزون إما على وجهك البيضاوي ولا على بشرتك. كيف هل ترد، هل تتعامل مع التعليقات؟ خلّيني أقول لك أنا بطبعي من فضل ربنا من بعد الفترة اللي قابلتني لمّا كنت عندي stress وعندي ضغوط، كانت بشرتي في أسوأ حالاتها، وأصبح عندي هاجس تجربة كل الأنواع لمّا بوّظتها أكتر، لغاية ما اكتشفت كل أنواع من الغسولات بقى من مراهم الأدوية والكريمات والكريمات والأدوية وأنت مش متخيل. لغاية ما جيت من 2007 أو 8 أخدت قرار إن أنا لن أضع أي شيء نهائي على بشرتي خالص. أي حاجة في إيد لعبت فيها ولا كيميكال ولا أي برودكت انسى، مفيش. لأنها ما جابت معك نتائج. لا، ولأن ده أصلا بيأثر على البشرة ومسامها والنضارة بتاعتها والتنفس بتاعها حتى. وبقيت بستخدم أي حاجة طبيعية. يمكن قعدت فترة استخدمت الشيا باتر، بعد كده بقيت بس هو زيت الزيتون وخلاص. لما احتاج احط حاجه، يعني مثلا لما اكون بحلق دقني ما بحطش اي حاجه افتر شيب، بحط زيت زيتون خلاص، شكرا. طيب بس نرجع لمحور السؤال، نرجع كيف تتعامل للسؤال. مع تعليقات البنات؟ بضحك وبهزر معاهم يعني، خلاص يعني يعني له تأثير على الزوجة؟ لو انا رايق بقوم معلق بروقان، او بقوم قايل لهم فلاتر وخلاص شكرا. ولا الزوجه بالعكس بنضحك بقى. وزنك دكتور؟ وزني، انا بصراحه من الناس اللي في النظام الغذائي بالذات مش ما اقدرش اقول ان انا ملتزم بيه ups and downs فوق وتحت، لان انا من النوع اللي الاكل عندي متعه، وجاي من هيستوري ادمان سكر. يعني انا عدى عليا مراحل في حياتي قبل ما ابدا اعمل النظام الغذائي بقى وادرك خطا الكلام ده. عارف الحلاوه الطحينيه؟ مم. ممكن اكون بلا مبالغه قعدت لي 4 سنين ولا 3 سنين من عمري كل يوم الصبح باكل ربع كيلو حلاوه طحينيه، مدمنها بالمعلقه كده. كان وزنك أكبر أكيد يعني. كان وزني اكبر بكتير، وطبعا كان اسوأ وكده يعني. وكان يعني الموضوع كان بالنسبه لي الايفكت بتاعه ما كانش حلو. كان حتى كمان على فكره الناس بتبص على موضوع السكر اللي انا بعتبره سم للاسف من ناحيه الوزن بس. انا عايز اقول لك ان السكر بيقفل كل الابداع والبيان اللي يبين لك ادراك المخارج من اي مشكله. يعني عندك معلومات عن الأنظمة الغذائية؟ طبعا يعني تتبع النظام الغذائي؟ بتابع النظام الغذائي، بس انا كنت في رحله قريب دلوقتي في دوله انتاجها الشوكولاته، تقول لي نظام غذائي؟ خربت الدنيا طبعا. بس لاني بعرف اعمل سيستم. عارف غلطتي ايه بصراحه؟ خليني اكون صريح معاك، ان انا عامل زي الارنب اللي كان في سباق مع السلحفه، فهو عارف انه سريع، فقعد مكسل لغايه ما السلحفه سبقته. بامانه انا عارف ان لما عاوز هخس في اسبوعين، فخلاص بقى. دي غلطتي بصراحه. هل تعتبر نفسك رومانسي؟ لا، هو انا مش بعتبر مش شرط نفسي. مع الزوجة، مع الزوجة، لا، مع انا مش بعتبر الأبناء. نفسي انا رومانسي اصلا. انا بحس بعتبر ان الاحساس المرهف دي يعني متعه. يعني حتى انا معود ولادي هتيجي من بره تعالى وناخد بعض بالحضن، ومش حضن ونمشي، حضن على الاقل مينيمم 10 ثواني 20 ثانيه. حضن بذمة وضمير. حضن كده بقى وطبطبه ودردشه والعب له في خدوده وابوسه. انا بحب كده معايا، وبنتي برضو كده. فلا انا دي يعني انا بعتبرها هو ده. انا بحب كده يعني أحسن معايا. موقف رومانسي كذا عالق بذاكرتك دكتور بينك وبين الزوجة؟ لا، هي مواقف كتير بصراحة، ومن فضل ربنا يعني احنا
يعني انا هقول لك على حاجه حتى قبل ما اتكلم على احسن موقف. انا بعتبر، لان احنا ما شفناش ده واحنا صغيرين، بعتبر ان بيان الحاله الرومانسيه قدام الاولاد واجب وفرض عين على كل زوج، لان احنا نشأنا في اجيال جافة. يعتبر عيب ان يقول كلام حلو ولا ياخد مراته بالحضن ولا يبوسها قدام الولاد، لكن عادي يهزقها ويشتمها قدام الولاد، للاسف يعني. هل تساعدها في البيت؟ هل تطبخ معها، تساعدها في البيت في شغل البيت، تطبخ معها مثلا، تغسل آه معها؟ طيب خليني اقول لك معلومه، ان انا افشل واحد على وجه الارض في الطبخ، بس ممكن اعمل شكشوكه اخري، اللي هو البيض مسلوق، بيض مقلي يعني. حتى المسلوق ببوظه بيطلع ما بيتقشرش اساسا. آه استاذ سلطه، لما يكون في عزومات انا اللي بعمل السلطه زمان. الفتره دي لاني بسافر ما عادش بعمل حاجه بصراحه. الشغل البيت ما عنديش مشكله فيه. انا مثلا انا بحب، عارف ان انا اقعد اكوي. انا عندي ادمان الكي. بستمتع لما يكون حاجه مكسره واعدي عليها المكوه كده. يعني احنا عندنا مكوه بخار، والمكوه دي اللي هي العاديه بتاعت زمان، انا بحب دي اكتر من البخار. بس انا عندي شغلتين في البيت خلاص بيعملوا كل الحاجات دي، ما عادش بقى بنبقى احنا بنعمل حاجات تانية، لان شغلنا حتى كمان هي مشغوله معايا في الشغل. وحتى لما سالتني عن الخناقات، معظم خناقاتنا بتكون في خناقات الشغل، في حاجات الشغل اللي بينا يعني. ف مم. ونسيت اقول لك صحيح، انا بشكر دي حته بقى يسمعوها مني الرجاله، ركز معايا عشان هقول لك حاجه حلوه قوي. لان مراتي معايا في الشغل، والجدول بتاعي الكالندر هي عندها اكسس عليه، فهي بتخش تفضي لي مواعيد المناسبات، عيد ميلادنا، عيد ميلاد الولاد، عيد جوازنا. فانا ريحت دماغي من الحته دي. فاول ما ادخل الاقي فضا اقول لها في هنا مناسبه، تقول لي اه. اعمل سيرش بسرعه عشان افتكر. فما بيجيش وقت ان يجي مناسبه وانا مشغول، الجدول محطوط وهي اللي حاطه لي، فالحمد لله بتبقى فاضيه دايما. غالبا هذا الحريم اللي يهتمون فيها المناسبات هذه، ما هي كونها ذكرى بقى اللي ماسكه الزواج، الحته دي، فدي كانت بالنسبه الميلاد. لي رائعه. رائعه يعني. اختها كمان هي المديره عندي في الشغل، فهم الاثنين بيظبطوا مع بعض وبيحطوا لي جدول وبيفضوا الاماكن بتاعه الاولاد والاجازات والكلام ده. فانا شايل دماغي من الموضوع ده ومريح دماغي الحمد لله. طيب بما أن تكلمنا دكتور عن الأكل، يعني تفضل أكل الوالدة ولا أكل الزوجة؟ هو انا بيني وبينك إنه بصراحه، ربنا رزقني باتنين اساتذه طبخ يدرسوا الطبخ. طيب شو أكثر أكلة أنت تحبها؟ اكتر اكله بعشقها المكرونه بشاميل، وهي دي كانت احد الاسباب اللي كانت متخناني زمان. انا يمكن وقفتها بقى لي فتره، يمكن اخر مره اكلتها من سنتين. دي وجبه انت مش متخيل. انا وانا في الجيش كنت بروح من كتر جمالها، كنت بطلب من والدتي تعمل لي صينيتين ثلاثه، والناس عارفه ان احمد عمار راجع من الاجازه جايب لنا صينيه مكرونه بشاميل. بنعمل حفله في الجيش. طيب بما أنك تحب الأكلة، مين اللي يضبطها أكثر، الوالدة ولا الزوجة؟ بما ان انا مسيطر في البيت فخليني اقول الوالده. هعرف اهدي مراتي يعني. هي أفضل يعني. الوالده طبعا. طبعا. طيب دكتور، هل تشعر بالخوف على الأشخاص اللي يقربون لك أو القريبين أو في دائرتك الخاصة؟ بص هو بصراحه كنت زمان بخاف، فاقدر اقول لك ان انا نسفت الخوف بنسبه تقارب ال 99%. فده بقى مخليني في الاحداث، لما يكون في احداث فيها اكشن وقلق، بكون مسيطر جدا تعرف وواعي تتصرف فيها. وبعرف اتصرف. ولكن ده على المستوى الخيال. ده عشان برضه لما حد بيسمعني ما ياخدهاش للتعميم. ده لا يمنع ان لو حصل حاجة فيزيكال هيطلع الخوف شوية، بس مش زي الاول. طيب كيف بيطلع مسيطر عليه. الفقد بمعنى دكتور؟ انا ما هل تعرضت بعتبروش. لموقف معين فقدت فيه أحد؟ طبعا انا اكتر موقف مؤثر، اكتر موقفين مؤثرين في حياتي، يوم وفاة جدتي اتأثرت وبكيت بشدة لتأثر جدي بوفاتها. مم. انا كنت معاهم في القبر اثناء الدفنة، وجدي من علماء الازهر هو بقى اللي قال الكلمة وقال المعلومة الدينية وقال الدعاء والناس بتأمن، فكان خلانا كلنا نخش في حالة كده من التأثر. لأن من ضمن الحاجات الجميلة الله يرحمهم، جده
كان من أكتر الناس اللي بيعبّر عن الحب والرومانسية مع جدتي، لدرجة إن إحنا كنا كل فترة وإحنا عندهم يقوم قايم يخلّينا نطبّل بقى تن تا تن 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 في البيت عادي كده، كل واحد يمسك مثلًا كرسي واللي يمسك أي حلة ونخبّط عليها ونعمل لهم زفة، ويطلع يجيب الشبكة ويلبّسها لها وهو عنده 90 سَنة وهي أو هو عنده مثلًا كان أياميها هي توفت قبل ما يتوفى ب10 سنين، فقُل مثلًا كان هو عنده 80 سَنة وهي مثلًا حاجة و60 سَنة، وعواجيز بقى وزي العسل ويقعد يلبّسها الشبكة وهي مكسوفة وبتاع ونقعد نهزر والله عليكم. فإحنا كنا بنعيش الحالة دي كتير، فكانوا بالنسبة لي نموذج رائع للحياة الزوجية الجميلة. فيوم وفاة جدتي تأثُّر جدي خلّاني أعيش ألم أنا ما عِشتوش قبل كده لوفاة أي حد، ثم وفاة جدي بقى نَفْسه، شيء أنت سويته بحياتك وندمت عليه. إن أنا كنت باثق في أشخاص وأطلع أتكلّم عنهم إيجابي بمدح وبإحساس فيه مبالغة في الكلام الإيجابي. هذه بسبب الثقة. yes. ثم اتعلّمت لمّا ربنا حطّني في موقِف كده إن حد من اللي أنا كنت باحبه أوي ومؤمن بقدراته أوي، وكنت شبه يعني باتكلّم عنّه إيجابي كتير، كنت أحد أسباب إن الناس تعرفه، ثم كان هو أكتر حد طلّع عليّا أكاذيب. ساعتها عرفت إن ده استحقاق، لأن حتى الحكم الإيجابي ما ينفعش تعمله. شوف أنا ليه دايمًا باركّز يا جماعة ما تحطش أحكام ولا إيجابي ولا سلبي. فمن بعدها لأن حتى كمان هي مسؤولية، لأن أنا لو أنا لنفترض مثلًا أنا في حد أنا شُفت إن هو مميز، فطلعت استغلّيت الشهرة اللي ربنا مدّيها لي والحُب اللي الناس بيحبوه، وقُمت مادح في شخص ما، هل أنا كأحمد عمارة أضمن إن هو يفضل يقدّم الإيجابي؟ ممكن يقدّم حاجات غلط بعد كده. فقررت لا عُدت هاتكلم على حد أو عن حد لا إيجابي ولا سلبي. متابع جيد للفن. الفن بصراحة أنا باحب الفن و باقرا، باستقرئ طاقة المجتمع من نجاح الأعمال الفنية. كيف؟ يعني إذا العمل الفني رديء ونجح، بابقى شايف المجتمع رايح لغاية فين، فباركّز أنا هاعمل إيه. أنت شخصيا دكتور، مين تسمع من الفنانين؟ أنا بصراحة إنسان عايش على النوستالجيا، يعني زمان كنت باحب أسمع أغاني كتير لمطربين الجيل بتاعنا أنا مواليد 77 فجيل السبعينات والتمانينات. مثل؟ الجيل بتاعنا بقى بتاع عمرو دياب، مصطفى قمر، هشام عباس، بسم الله حميد الشاعري، الشلة بتاعت زمان دي. أنا دلوقتي لمّا أحب أسمع أغاني، أجيب الأغاني دي كلها وأحطها عندي، أنا عامل ألبوم مسميه نوستالجيا على الموبايل، أشغّله واستمتع، وعامل ألبوم تاني أشوف الجديد اللي بيطلع إيه الحاجات اللي طالعة جديد، فأنا open باسمع للكل، ولكن مش ده الطبيعي بتاعي أو مش ده المستمر، لأن دايمًا أنا باحب لو أنا في العربية وكده باكون باسمع بودكاست، باسمع معلومة معينة، باتابع خبر، باحب بعض القنوات اليوتيوب باحب أتابعها، فاقوم أنتهز فرصة العربية واسمع كذا، واجي مثلًا كل أسبوع طالبة معايا أسمع أغاني أقوم بس أنا باهايبر في العربية ممكن تلاقيني بارقص، يعني الطريق واقف والأغنية شغالة تلاقيني مهايبر، يقول لك ده واحد مجنون قاعد جوه على طول. أكثر عمل فني ما تمل من مشاهدته؟ أكتر عمل فني لا أمل من مشاهدته أفلام إسماعيل ياسين، وما تسألنيش ليه. الأفلام أفلام إسماعيل ياسين فقط؟ فقط، مهما اتفرج عليه أستمتع. أنا إنسان كوميدي بطبعي، ما بعرفش أعدي، حتى ممكن تبقى الدنيا مولعة وقمت رامي كلمة كده عشان تخفف الجو. طيب إذا بتختار ما بين سهرة مع العائلة في البيت أو افتتاح فيلم؟ نشوف مع بعض الفيلم في البيت. لا، أنا يا عامل هنا يا أنا هنا. عامل هوم سينما. لا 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 في البيت طبعا. تجلس في البيت. لو الاختيار لو الاثنين ده اختيار هختار اقعد في البيت مع بعض قاعده كده احنا بنجيب الفشار ونعمله في البيت ونعمل اسم نسميه ايه الولاد عاملين له اسم طالع جديد وكده خلينا بابا نسمي نعمل ايه موفي نايت. طيب دكتور، أنت كائن ليلي ولا كائن نهاري؟ انا كائن نهاري بس باخد الجزء الاخير من الليل، ساعات انا بحب دايما اصحى 3 4 والدنيا لسه ليل واخد الجزء ده
ثم مع بداية النهار. يعني أنا باعمل لمّا أكون مضبّط النظام اليومي بتاعي وأنا الحمد لله باعمله فترات طويلة، بانام بدري ممكن 21:00 والّا 22:00 وأقوم صاحي 03:00 وآخد الجزء الأخير من الليل مع جزء من النهار، وأقوم جاي على الضهر كده نايم لي ساعة والّا 2 فباصحى تاني، باخلّي اليوم يومين. فأنا عندي النهار بالنسبة لي أو الجزء ده أفضل جزء فيه في الإبداع بالنسبة لي، أو الحاجات اللي باكون عايز أعمل فيها شغل إنتاج كبير، الفترة اللي هي بتاعة الجزء الأخير. الجزء الأخير من الليل مع شروق الشمس والفترة الصباحية دي، من أروع ما يكون، نعمة. احنا نشكر تواجدك معنا الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية. أشكرك يا غالي، شكرًا جزيلًا، أنا سعدت بيكم، ربنا يوفقكم دايمًا يا رب. إلى هنا مشاهدينا الكرام وصلنا وإياكم إلى ختام هذه الحلقة، تقبلوا تحياتنا في أمان الله.